أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة فاتيريديس. اليوم جبت لكم وصفة اللي هو دو تيراميسو. واش اللي قلنا باش نديروها؟ اولا نوجدوا لو بيسكوي غولي ديالنا. عندكم 125 غرام سكر، 5 حبات بيض، 25 غرام بودر داموند، وهنا عندكم 100 غرام تاع فرينة. نعاود لكم، عندكم 125 غرام سكر، 5 حبات بيض، 25 غرام بودر داموند و 100 غرام فرينة. دونك هذا باش نوجدو نوتر بيسكوي غولي اللي يقولوا له جوكوند. سي ان بيسكوي جوكوند. دونك نبداو دابور نديرو البيض هاوليك ونديرو لو سكر. هادو زوج نخلوهم يتخلطوا حتى يدوبليو لو فوليوم ويرجع لنا موسو. الوغ هاوليك il a doublé de volume ورجع لنا موسو. دونك نخلطوا دابور لي زاموند. دونك دو بريفيرونس نديرو لي زاموند به بالقشور طحنو. دونك هنايا في طون نديرو 125 غرام فرينه، درت 100 غرام فرينه وزدت لها 25 غرام تاع لي زاموند مولو. دونك هذا اللي يقولوا له لو بيسكوي جوكوند. نخلطو مع الفرينه هاوليك هايليك يتخلط كامل مع الفرينه. كوم دابيتود نديرو هاد لا فارين اون دو فوا ونخلطوه بالعقل. راكم تعرفوا لاستوس كيفاش. هاوليك لو فور راني شعلتو ديجا à 250 degrés. Donc la cuisson du biscuit c'est entre 15 à 20 minutes. Le four bien sûr ما تحبلوش. Voilà, نزيد la deuxième. هايليك هايليك نخلطوه. دونك لو تيراميسو ديالنا الا يندار بلو بيسكوي جوكوند. تقدروا ديروه بالبيسكوي نورمال بلا لي زاموند. الوغ نفرغو نوتر ميلونج دو مول. هاك on va l'étaler dans la peinture. Donc le biscuit aussi يندار pour l'opéra. C'est le même opéra تاني يندار بالبسكوي جوكوند. كندخلو في المول بلوتو في الفوق. Alors maintenant نوجدو نوتر كريم اللي نديروها في التيراميسو. دونك سي اون كريم ا ماسكاربون. عندي ابوبري 500 غرام دو كريم 35 ليكيد. نتوما تقدروا تعوضوها بلا كريم شونتيي ولا لا كريم اون ليكيد اللي تنتبع عندكم. عندكم 50 غرام تاع سكر باسكو هذه ما فيهاش لو سكر. دونك الا نزيد لها شويه سكر. وعندكم هنايا 150 غرام تاع الماسكاربون. ما عندكمش ماسكاربون تقدروا تعوضوه باغ اكزومبل بالبتي سويس ولا تعوضوه باليوغور ناتور. الوغ نديرو قبل هنايا لا كريم تاعنا تطلع. بيان سور الا البول تاعكم يكون فريمون بارد والفو يكون بارد. نزيد لو سكر. هادو زوج نخليهم يطلعوا حتى تولي لنا كومين كريم. من بعد نزيدو لها لا ماسكاربون. اوكي دوك ما بين طلعت لنا لا كريم نزيد هاد لا ماسكاربون هايليك. دونك نزيدها لداخل تتخلط هايليك. دونك نخليها تتخلط juste une minute ou deux. وهاوليك لوطر بيسكوي تاعنا طاب. دونك نقلبوه نحيدو دوك لو بابيي. دونك نفصلو نديرو لوطر تيراميسو في هاد لو كادر. دونك نديرو 3 étages. نفصل 3 كاري هاوليك. دونك لو بروميير كاري نزيدو لو دوزيام هاوليك. دونك درت 2 كاري ولو 3 كاري ندير هكذا باش ما نطيشوش هاد لي شوت. نديرلو هكذايا هاوليك. دونك نفصل التروازيام
فوالا. دونك هذا نديروه في لو ميليو تاع لو غاتو. دونك كيما قلت لكم في الفيديو بريسيدونت توجور نديرو لا بروميير كوش تاع لو غاتو، نديرو دو شوكولا اون فين كوش باش يجينا بروبر و بريزونطابل. هاوليك نديرو في الكونجيل يجبد. فوالا. Alors voilà, le chocolat تاعنا نشفت. Donc on prend notre cadre, ندبرو notre biscuit هكذا. هاوليك نديرو tout à fait au fond. On prend notre sirop, c'est un sirop à 30 bien sûr. درتلو 500 غرام تاع الماء، 250 غرام تاع السكر، وتخلوه يغلي فوق النار. après 10 minutes de l'ébullition اطفيو النار وتخلوه يبرد. Bon, pour le tiramisu, toujours le café, le goût de café في التيراميسو. Donc هذه c'est une Nescafé. دوبتها شويه في الماء سخون، درتو شويه برك كونسونطري. مي نتوما تقدروا ديروا قهوه نورمال بريس باغ اكزومبل وتخلطوها في الماء في السيرو بليتو. هاوليك دونك نديرو برك لو غو دو كافي. هاو كيفاش يجيكم لو سيرو. فوالا كي السيرو يجيكم غو كافي. دونك اون امبيب كامل لا سيرفاس. هايليك دونك توجور لا بروميير كوش ما يلاخش نشمخوها بزاف سينو يتفتت لنا من التحت. دونك نشمخوه برك شويه. لا كريم اللي درناها تاع لا ماسكاربون دونك نديرو شويه هنايا. هايليك on va l'étaler. دونك انايا راح ندير جوست 3 كوش. نتوما تقدروا ديروا 3 4 ولا 3. هاوليك فوالا. نزيد في الميليو، نحط في الميليو هادوك لي دو بي مورسو. هاوليك دونك je fais ça et je fais ça. نسكموه شويه. toujours on imbibe notre biscuit sur toute la surface bien sûr. هايليك نزيدو لها un peu de crème. فوالا ما نديروش بزاف. donc j'étale encore une fois. Voilà. الا شفتو بزاف تاع لا كريم تنقصو دو طون هكذايا. فوالا عندنا لا ديرنيير كوش. دونك هايليك توجور il faut toujours imbiber الجهه اللي نحيو لها الكاغط، والجهه اللي تجي الفوقانيه هذيك ما تشربش بزاف لو سيرو. دونك اللي تشرب هذه الجهه اللي نحيو لها الكاغط توجور نحطوها هكذا من الفوق. دونك je vais encore une fois l'imbiber, mais il faut s'assurer que le gâteau تاعكم il est vraiment au même niveau. voilà نبيبيو كامل ونزيدو له une fine couche de crème. donc نزيدو له la dernière couche. voilà je préfère ندير هاد la grande spatule نديرو غير هكذا. donc سيو تجيبوه كامل نيشان هكذايا. دوكا هذا نديرو في الكونجيل نخليه يبرد. نتوما تقدروا تخلوه باغ اكزومبل ابوبري ليله كامله ولا تخلوه كلكو زور يجمد لكم شويه باش نديكوريوه. maintenant حبيت ندير لكم دي تيراميسو هكذا دون دي غوبلي كوم سا.
دونك نورمالمون يتباعو عندكم كيما هكذا، ولا ديروا دون ان فيغ ترونسبارون. ها واش عندكم في الدار. دونك انايا كان باقي لي شويه تاع لو بسكوي. ها دونك نوريكم كيفاش ديروا له هكذا في لي غوبلي. برومييرمون نقطعوا دي بتيت روندير لي يجو او فون هاهمليك افيك ان امبورط بياس، ولي تجيب الفوق هنا نديروها بعدا شويه كبيره. هاي ليك نوريكم كيفاش ديروا له. هاي ليك نوريكم كيفاش ديروا له. بون الصغيره اللي درناها توجور نديروها في لو فون باسكو لو فيغ ديالي مضيق من التحت. دونك نتوما ديروا لي روندير تاعكم على حساب لو فيغ اللي عندكم في الدار. دونك نديروا هكذا، نديروا لداخل. توجور اون امبيب افيك ان سيرو اروم كافي. هاوليك نديروا لا كريم داخل. الوغ هاذيك لا كريم سي لا ميم كريم اللي درناها في لو تيراميسو الاولاني. دونك ندير بتيت روندير دو بسكوي في لو ميليو. تحبوا تزيدوا اون رونديل ولا تحبوا تزيدوا باغ اكزومبل تحبوا تزيدوا اون رونديل تاع بسكوي ولا ديروا لي شوت. دونك نتوما واش تحبوا ديروا هكذايا. هاهمليك انا جو بريفير ندير هكذا دي مورسو. ها هاوليك نزيد نامبيبي. فوالا لا كريم من فوق. هاوليك نحطو هذيك الكبيره اللي درناها هكذا. مايلقش تجي بومبي، حنا بغيناها تجي بلا. دونك نامبيبي. فوالا ونزيد لها لا كريم من الفوق هكذا. اي جو في لابلاطير بيان سور. تحكموا هكذا لو فيغ ديالكم وديروا هكذايا. دونك لو كان البسكويت تاعكم يبان سي با غراف باسكو راح نديرو دو كاكاو من الفوق. هاهيك يجيكم يلاقي لكم بلا. نزيدو لو بتيت ديكوراسيون. هاهونيك لي بتيت روزاز هكذايا. كي نكملوهم كامل نسبودريو عليهم دو كاكاو. كملوا لي 3 زوطر يبقاو هنا. توجور قلت لكم اون بتيت رونديل او فون. هايليك دونك انا نبيب توجور لا بروميير بارتي تاع البسكوي. نديرو لا كريم بيان سور. هايليك نزيدو تاني كي نكوش. دوك انا درتها كبيره. هايليك توجور نبيب. هايليك نزيدو لا كريم. هايليك يعني فريمون سو غاتو لا il est très très bon. نزيدو لا ديرنيير كوش تاع لو بسكوي. فوالا فوالا on imbibe toujours. Donc il est très facile à faire. Il est très chouette avec. Voilà. On dit vraiment la crème une fois. Toujours. Voilà. On est deux filles là, je suis là. Après on va étaler la crème كامل. دونك كيما قلت لكم توجور لا ديرنيير كوش تاع لو تيراميسو الى كيجي فريمون بلا ما يجيش فريمون بومبي. هاوليك الى يجي فريمون بلا. نزيدو لا تروازيام. فوالا نزيدو لهم اون بتيت ديكوراسيون. هاوليك بتيت روزاز. فوالا فوالا. بون دوكا نزيد لهم لو كاكاو بالفوق. هايليك نديرهم شويه كاكاو، صوبودريهم شويه بالكاكاو. فوالا دونك
ما ديروش بزاف، طابوطي جوست هكذايا، تغطيو كامل لا سيرفاس هذيك البيضاء تاع لا كريم. فوالا فوالا هايليك. فوالا هايليك كامل لا سيرفاس هذيك ما تبانش، ما ينقصش تبان لا كريم دو. ندير لهم بيتي ديكوراسيون دو شوكولا دونك كوم سا جوست كوم سا. فوالا هايليك ديكوراسيون. نتوما الا حبيتو تخلوهم هكذا خلوهم هكذا، سي با ان بروبليم. فوالا هاهما دونك من بعد نقدموهم في صحن التقديم. الوغ نوص الكاطو هاوليك خليتو يتجمد برك شويه، ما خليتوش بزاف، مي نتوما تقدروا تخلوه الا حبيتو النهار كامل. دونك نحيولو لو كادر جوز كامل هكذا باش يتنحى ليه. فوالا فوالا دونك نقطعوه. تقدروا تخلوه هكذاكم من تحت، تقدروا تاني تقطعوه. دونك انا من قبل ما ندير له لو كاكاو دابور نقطعوه. دونك نقطع دو بارتي كوم سا. دونك نقطعو تاني اون دو هامليك. دونك هاد لو كاري هذا يعطيكم ابوبخي 8 ترانش دو غاتو، 8. فوالا الوغ بعد ما قطعتو en 8 morceaux. Voilà. Donc نزيدو له بالفوق لو كاكاو هاوليك. دونك نسوبودريو كيما درنا بوغ لوطر تيراميسو. فوالا sur toute la surface du gâteau. يعني كي يكون جامد لو غاتو سي encore mieux، يجيكم التقطاع تاعو ساهل. الوغ فوالا بعد ما درنا له كامل لو كاكاو. مي وشنو نتوما هاد لي بتيت روزاس ديروهم افون ما ديروا لو كاكاو سينو ما يشدلكمش. دونك انايا درتو ابري. دونك مي نتوما ديروه افون ما ديروا لو كاكاو فوق لو غاتو من الفوق، ديروا دي بتيت روزاس سور لو كوتي. ونسبوديهم شويه هكذا بالكاكاو هاوليك. فوالا بون فوالا انا عندي هادو لي بتي باتوني او شوكولا، مي نتوما ديروا واش تحبوا كوم ديكوراسيون اللي عندكم. دونك اون فادي فيغ هنايا سور لي غاتو. فوالا دونك نقسمهم على زوج. دونك قسمت هادوك لي بتي باتوني، دونك نديرو هكذايا برك. اون فادي كروازي، سي جوست بور دوني ان تري بو اسبي للغاتو ديالنا. فوالا سي اون سامبل ديكوراسيون هكذا هايليك. دونك نتوما ديروا باش تحبوا، ولا حبيتو تخلوه هكذا خلوه هكذا. فوالا هاوليك نكملوا هكذا ونوجدوا في صحن التقديم. هاوليك كملنا لي تيراميسو. دونك درت لكم دو سورت دو تيراميسو. درت لكم هذا سي اون كاري وقطعناهم 8 مورسو وزوقناه شويه افيك دي بتي باتوني. وكما قلت لكم لي بتيت روزاس هادو ديروهم افون ما نديرو لو كاكاو من الفوق. وهادو سي اون غوبلي. دونك لما عندكمش هكذا دي غوبلي تقدروا ديروهم دون دي فيغ ترونسبارون. سي سا. دونك نتمنى يعني ان شاء الله هاد الوصفه تاع اليوم عجبتكم. جربوها في الدار، يعني وصفه سهله وما تاخذش وقت طويل. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. الى اللقاء.